عرس مالين لربعة. بداو جات. وقيلا نبدل رايي جدك. ايه هاني جيت. هاي جات العروسة. اسمع، راه الختم. يا وراه. أوه يعطيك الصحة يد، سلكت لنا العرس. هو شباب عليها. لا هي اللي قبلت به. قبل ما نبداو الحفلة حبيت نقول لكم واحد العفسة. نتيا بالك تقولي لي نشري لك الذهب لخاطرش يعطيك سقلة بسقلة، ونتايا كي تنحي الماكياج بالك تنخلع parce que normal كاع نسا هكدايا يا اخي. وقبل ما ننسى، malgré ماشي خدمتي بصح خدمت واحد ال jeu لازم تذوقوه بسيف عليكم كاع كيما راكم. امزدمو. انا رايح نهرب، بصح ما تنساوش كملوا شربوا ال jus يا اخي. تبعوني. Run.